سعيدة، ببلدة سبعة الواقعة بقضاء صغرتا وعلى سطيحة تحت الزنزلختي أحيا أحفاد الشاعر الراحل أسعد السبعلي الذكرى 19 على غيابه. وبالمناسبة أعلن حفيده الكاتب جان سبعلي عن إصداره جديد تحت عنوان عن بيت جدي أسعد السبعلي، بيحكي فيه عن ذكريات أوضة السبعلي بالجميزة يلي كانت ملتقى أدبي وفني جمع كبار الفنانين اللبنانيين في الخمسينات والستينات واندثر من بعدها. من ألمانا بالحلو بعرزالنا، من ألما غنى الهوى موال، من ألما غنى الهوى موال، من ألما ضوى الدني مشعل يا ضي. أسعد السبعلي شاعر الضيعة الأول وقاموس الريفي، اختزل بشعره كل مكوناته وأضاف إلى أصوات كبار الفنانين اللبنانيين كلمات لأشهر أغنيهم مثل وديع الصافي يلي كان عنده الحصة الأكبر مع 30 أغنية، نص شمس الدين، صباح، ونجاح سلام، والكتير غيرهم. هيدي الأوضة اندثرت للأسف، ما حدا قدر حافظ عليها، لا قدرنا نحن ولا الدولة قدر حافظت عليها، يعني مع المشاريع اللي صارت ببيروت ما عاد إلا أثر. الكتاب بيحكي عن ذكرياتنا أنا وأخواتي مع جدي وستي بهالأوضة هيدي، وبتذكر إشياء كتير فيها، يعني وهالشي بضيف شي جديد إنه عن شخصية السبعلي. قلت اللي مكسر تكسير ما بمشي هيك مشاوير، قالت لي اسمع مني وروح واللي بده يصير يصير، عشقت كتير وشفت كتير غيرك ما حبيت، قلت اللي بطل خليني بالبيت. هو صاحب الكتب بن جيرة الراعي، هذا لبنان، يا ابو جميل، طل الصباح، نقلة كنار، حنا، وايضا غيرهم. يا ريت هالبيت اللي نحن اليوم بضيافته نحوله لمتحف، متحف اسعد السبعلي، ونطلق صرخه كبيره اوعى كمان بيت السبعلي بسبعلي يندثر بفضل احفاده وعائلته ومحبينه واصدقائه. بضوي عيوني انا شمعة قدامي، بزرع دروبك أنا يا الله تعيلني. واختتم هالنهار السبعلي مع غناء المطرب جورج متى باقى الأغنيات من شعر السبعلي. انتو حنين ليش غيرتو قلبي انضنى والبال حيرتو. لهم مشاهدينا بكوسة فخرة فن الخبر لنهيتها، منشوفكن، باي باي.